فرق كبير وشرحه بيطول، لكن اللي بيخصني واللي رح أحكي لك إياه، اللجوء حالة مؤقتة لبلد المفروض يكون أقرب إشي للوطن الأصلي، وأهله هم اللي بيعوضونا عن أهلنا اللي ناطريننا نرجع. ورح نرجع، رح نرجع، ما تخافش، مش مطولين.